السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات معي من عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من اليابان: أوجد مساحة المثلث الأصفر داخل المربع. معنا هنا مربع موجود طبعا في الداخل، هنا اتقسم الى المربع اللي اشكال، موجود فيه مثلث قائم. هنا ضلع القائمة عندك هنا 10 سنتيمتر، طبعا ده هذا مثلث قائم، وطبعا مثلث باللون الاصفر. المطلوب ايجاد هذه المساحة او هذه المساحة للمثلث الاصفر. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة بجانب قائمة تأسيس الهندسة. طبعا نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر احنا هنبتدي ان احنا المربع اللي موجود معانا هنكتب الأحرف عليه هنا A B C D. طبعا ولانه مربع يبقى كل الاضلاع منها بتكون متساويه، الضلع ده بيساوي الضلع ده، ونفس الشيء الضلع ده بيساوي الضلع اللي موجود معانا هنا. طيب والنقطه دي هنسميها النقطه هنا E. فبالتالي احنا هنبتدي نقول حاجه معينه، ان انت عندك ان الفا زائد البيتا، زاويه الفا زائد البيتا بتساوي 90 درجه. لان المثلث اللي هنتعامل معاه مثلث القائم ده، يبقى هنا لو قلنا ان دي الفا يبقى بالتالي الزاويه دي هتكون ايه؟ بيتا. والمجموعهم الاثنين لابد يكون 90، لان 90 و90 يكون 100 وايه؟ و80. طيب هنبتدي ان احنا المثلث اللي باللون الاصفر ده هناخد منه امتداد هنا، ونكون هنعمل مثلث مطابق تماما لهذا المثلث اللي موجود. ازاي يعني هنا هيكون طبعا دي زاويه ايه؟ قائمه هنا اهو. الزاويه دي تبقى تكون زاويه قائمه، ونسمي هنا النقطه دي اتش. هتلاقي ان هنا طبعا ده مربع، كل الزاويه دي هتكون قائمه، يعني دي الفا، وبالتالي هتكون الزاويه دي هنا ايه؟ بيتا. وبالتالي المثلث اللي باللون الابيض مع المثلث الاخر هنا، الجزء اصفر والجزء ده المثلثين، وهنكتب اسمائهم. مثلث هنا اهو مثلث دي اي اي بيطابق المثلث الثاني اللي هو سي دي اتش. واحد هيقول لي فين التطابق؟ هقول له زاويه قائمه زاويه قائمه. تمام. طبعا الاثنين دول الفا وبيتا بيبقى مجموعهم ايه؟ وعندك الزوايا المتواجده، وعندك الضلع اللي موجود هنا، الضلع ده بيساوي الضلع ده، يبقى بالتالي بالنظر للتطابق اللي موجود هنا، يبقى دي كمان هتكون بتساوي كام؟ 10 ايه سنتيمتر، لان الضلع هنا يبقى سي اتش هيساوي دي ايه بيساوي 10 سنتيمتر. طب انا ايه اللي طالبه او ايه اللي عايزه؟ عايز مساحة المثلث الاصفر، يبقى مساحة المثلث الاصفر اللي هو سي دي ايه بيساوي طبعا القاعدة في الارتفاع. القاعدة عندك ب10 اهي، 10 في الارتفاع ايضا اللي احنا عملناه ده يكون 10 هو كمان في نص القاعدة في الارتفاع، يعني 100 نصها كام؟ 50 سنتيمتر مربع. وهذا هو مساحة المثلث الأصفر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.